السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في واحد الخرجه درناها هنا في العروبيه. انا ماشي اول مره نركب الحماره، ولكن شحال هذه شي 20 عام هذه ما ركبت عليها. انا غنشوف واش نقدر نركب عليها وغادي نشارك معكم هذه الخرجه ديالي. كيادي الله يبدي ما نسالك. ها انتما واحد بير اخر، اجي تشوفوا معايا. انا غير راه في الارض تما. هنا هذا واحد البير، هذاك دايرين فيه البومبا كيعمروا بها هذه البيركه هذه باش كيصفوا تيديروا الغرس هنايا، الخضره، الفكوس، القرعه، كلشي كيداروا هنايا. دور جديد نوريكم الزيتون ما شاء الله كيدير القرعه. غتقطع القرعه مالكه. اجي معايا انت. تبارك الله. شوفوا انتم اخوتي، انتم تبارك الله الغرس. هذه الفكوس، هنايا اللوبيا. شوف تبارك الله. انا ومرت خويا. اجي نديروا بعدا الفكوس. ها هو تبارك الله. تبارك الله كل شيء. هذه هي ولاد نصير. هما هادو ولاد نصير. هذه هي منطقه ولاد نصير. هذه هي الفلاحه ديالهم. اجيو نشارك معكم الفكوس. شوفوا الفكوس كيطريين عليا تبارك الله. ها انتم يلا ما شاء الله. عطينا باش نديروا سلطه. عطينا شوف هذاك ديالي. شوف تبارك الله. شوف هذا بحال هذا طريو زوين. هذا هانتوما صغير باقي عاد داير. هذا اللي يلاه داير يكون طري هذا وبيو، ما فيه لا لا بردويات لا حتى شي حاجه. ها انتما شوفوا ما شاء الله بيو، ما فيه حتى شي حاجه. تبارك الله. حفظوا الناس فيها شوي البال. شوف تبارك الله. شوف انت، شوفوا الطري هذه. ها انتما تاكلي ما فيه حتى حاجه، ما فيه لا برودوي لا حتى شي حاجه، بيو. ها الناس انتما حدانا راه حفظوا، ما شفناهمش، ما كنا صورنا لكم الحصه حتى هو. هاكي مالك هاكي. اجي تشوفوا هنا معنا اللوبيا. شوف تبارك الله اللوبيا عاوتاني هانتوما. هذه خلينا نديرها زريعه ماشي عشان بعيد. اللوبيا يلاه مازال ما وجداتش بزاف، مازال صغيره. ها انتما هي ديك اللوبيا لا خضراء زوينه. شوفوا تبارك الله. ها هي شوف تبارك الله انتم. ها هي يلاه دايره مازال ما وجدتش هذه، ولكن غير نقطعوا منها ان شاء الله باش نديروا شي طواجن. ياك غاديرنا شي طواجن ان شاء الله. ها انتم كلشي عندنا بيو. كنقطعوا من سميتو وكنطيبوها. انت كلشي عندنا في هذه الارض الفلاحيه الحمد لله. في هذا ولاد نصير كلشي موجود تبارك الله. ومعروفين حنا بالمنطقه تاع البصله عاوتاني. البصله عندنا راه كتمشي من المدن كامله وفي العالم كامل. البصله المكناسيه انا هذا العام هذا العام تبارك الله جات موجوده. مطار والله الله يسهل عليهم الساكن ويعوض هاد الفلاحه ويجعل لهم البركه في هذه هي عيشتهم. هذه هي الفلاحه ديالهم هادو باش يترزقوا الله. هذا الوباء وهذا المرض وهذا يا ربي امين يا ربي امين. ندعي معانا ندعي. يدعينا هذا المرض وهذا الوباء بعدين. ايوا ونكون على خير ان شاء الله. الحمد لله. اللهم لك الحمد. الحمد على كل حال. يلا بسم الله. انا غنديروا معكم واحد القريعه خضراء. بسم الله. ها هي تبارك الله. هانتوما زيدي باش يشوفوا سميتو. ديري لنا طواجن بعداك ان شاء الله. هذه صغيره كتجي زوينه. هذه هانتوما هي هذه صغيره كتجي هكا مليكه. هاكي شدي. هي
قلتها لي برا ناكل الفكوت قدامهم هادشي راه بيو. ها الفلاح ديالنا هو الله يعوضو، الله يسهل عليه، الله يسهل عليه. نقول لهم ديروا ابوني للقصريه. هذيك باسله عمو كمان هذيك جديده. ها تم انت ها تبارك الله تبارك الله. شحال يقول ما يجي. شوفي اللوبيا القرنينه ها انتوما ضرب فيها الشوك، ولكن الفاصق بنينه نقطعها ونقطعها. ها الو ولا يمي راه فيها الشوك. لا هادشي كناكلو كلشي كناكلو حقاش كلشي بيو، ما حتى حاجه ما دايرين لا دوايات لا برودويات لا والو، كاع ما كنخافو، عارفين بلادنا الارض ديالنا شنو فيها. هاكا ممكن تاكلي شنو هما المتتبعين ديالي. ها انتم الوالده راه قالت لك عطي الناس ياكلوا. ها انتم بسم الله هذاك اللي بيجي بومي. ها كي تاكلوا شو